يابا نقول الف الف مبروك نزول الالبوم ابو احمد العزيز. فدوى لقلبك ابو مازن، شكرا لك، شكرا كل ناسنا، شكرا كل اللي ساهموا بهذا الالبوم، وانت واحد منهم. الله يسلمك. مبدع وراقي بهذا الالبوم. الله يسلمك، بس صدق مختلف. الحمد لله. اي لا. ان يعني شاء الله يا رب جمهورنا وناسنا يعني وحبايبنا. لازم تسمعوه. طبعا. زين. لازم تسمعوه. اكو اغنية انا كلش حبيتها. اي اغنية منه؟ وينه وينه. وينه وينه. إيه، هو كله حلو بس وجهك هاي الاغنية. كلش احبه، وينه وينه. وينه وينه. مو علينا، انشغل على الدنيا كلها. بس مو علينا. مو علينا. اي طبعا. وصلوا له. لا لا، بالتوفيق ان شاء الله، والله كلش يحفظك، حلو. الله يحفظك ابو إن شاء مازن. الله انت كانت ياخذ صدى. كانت روحك صدى. واناملك الله يسلمك. ومتابعتك للعمل، للاعمال كلها، يعني بصورة طبعا. عامة، وشكرا اللي كل اللي ساهموا، كل اللي وقفوا ويانا، كل اللي اعطونا. اي والله الكل ما قصروا يعني. كل اللي اعطونا إيه. هيك ذره ملاحظات. ملاحظه. صح. فالحمد لله والشكر، طلع البوم حلو. شكرا جمهورنا اللي راح يسمع، وان شاء الله كل التوفيق حبيبي. موفق. نجاح دائم ان شاء الله. مع السلامه.